مقطعنا اليوم راح نشوف أسوأ ألعاب رعب ممكن تلعبها في حياتك. لا تنسونا بزر اللايك والاشتراك. خلينا اوكي، في البداية مع أول لعبة رعب ما أنصحك تلعبها من البداية يا عزيزي وعزيزتي المشاهدة، من الآخر ما تلعبها. إذا تبي تجلط عقلك العبها. باك رومز، وش أقول لكم؟ هاي مو أرعب لعبة لعب. وش جالس أقول؟ هاي مو أرعب لعبة رعب، هاي لعبة صموها كي تجلط مخك، كي توقف مخك، كي ما ضغيطة للنفس، ما أدري. خليني أوريكم محتواها. يلا، محتوى اللعبة أو فكرة اللعبة من الآخر هي عبارة عن شخص، أنت شخصية يحطوك في متاهة أو في منزل كبير، متاهة من الآخر، تقعد جالس أنت الدور اللين يصدع مخك، إلين تقفل معك. حتى الشخصية اللي تلعب به أنت يكره ويمل وتكمل اللعبة. شكرا جزيلا على أنك لعبت هاي اللعبة. 10 دقائق ضاعت من وقتك، والله كويس. الحمد لله أنها مجانية، الحمد لله أنها مجانية يا ربي. لو بالمال وتشتريها أنت، لا أنت حاب تضيع وقتك وتضيع مخك أيضا، راح تنجلط بس. يلا خلينا نروح لبعده. اوكي، ثاني أرعب لعبة معانا لليوم يا جماعة، وما أقول ثاني ألعب رعب، بل ثاني أسوأ أرعب لعبة. من الآخر، إلين، لعبة رعب كأنها في الفضاء، أنها لعبة فضائية. لعبنا اليوم يا جماعة اللي راح أوريهم لكم في هذا المقطع كلها ألعاب مضيعة وقت. من الآخر ما تجربهم لأنهم أسوأ بمعنى الكلمة، سيئة. فكرة لعبة هاي إلين مغزى منها أنك في مركبة فضائية أو في مكوك فضائي يطاردك وحش وما تكمل، يقعد يطاردك إلين أنت تمل وتطلع من اللعبة، إلين مخك يقفل معك مثل اللعبة الأولى. ألعابنا اليوم مخنا يقفل بمعنى الكلمة، لذا نصيحة لا تجربهم من الآخر. أزيدكم يا جماعة من الشعر بيت، سعرها كم توقع أنت؟ $4.99. قول $5. ليش $5؟ أما بالنسبة للعبة الثالثة معنا يا جماعة كأسوأ لعبة رعب تلعبها في حياتك، والله ما أكذب عليكم لحد الآن ما لقيت اسمها يا جماعة. من الآخر يا جماعة هي ألعاب مثل الألعاب اللي سبقوا اللي فاتوا، لعبة من الآخر مضيعة للوقت. من الحين ما تبحث عنها، أصلا أنا ما أعرف اسمها كي أقول لك، والله ما أقدر أني أقول لكم محتوى اللعبة يا جماعة. محتواها أنك أنت جالس في حمام أعزكم الله، وأمامك في الباب رسمات، تقعد تدور على الرسمات وتجمعهم. لما تجمعهم بيطلع لك وحش، أنت تمثل كأنك خفت، وبالتالي انتهت اللعبة. وشكرا جزيلا على مضيعة وقتك. هاو يا جماعة لازم تصفيق جماعي لهذه الألعاب أسطورية يا جماعة. شكرا جزيلا على مصممين، أشكركم يا المصممين اللي صممتوا هذه 3 ألعاب. وبس يا جماعة، وصلنا إلى نهاية هذا المقطع. لا تنسونا بزر اللايك اشتراك في القناة. مقطع قصير شفنا فيه أسوأ 3 ألعاب رعب ممكن تلعبها في حياتك، وما أنصحك أنك تلعبهم يا عزيزي وعزيزتي المشاهدة على الإطلاق. وبس، يلا السلام. أرعب لعبة كيف؟ والله ما أدري.